شكون معنا محوذين من ليبيا الشقيقة ومن تونس العاصمة، هما جراحة مختصين في طبعا في الجراحة العامة ومبتدئين في الاختصاص هذايا. دونك شكون عندنا الليلة معناها البريزونطاسيون تيوريك في كل ما هو يتعلق أمراض الشرج المستقيم، العذر، الريشة والجرحى الشرجي. والحقيقة إن شاء الله نشوف معنا العملية التطبيقية على المرضى، ومش نوريو للجراحة كيفاش نقوموا بعملية العلاج. شكرا.